معلومة ممكن تساعدك، 90% من لاعبين Age of Empire ما كانوا يعرفوها. خطأ لازم تتجنبه وانت تبني mill ومزارع بأي حضارة وبأي عدد villager. دائما اللي يشوفون انه اللاعبين يسوون هيجي، ويجي يدوس ال shift ويحدد المزارع ويبنيها داير ما دايرها. هذا اللي راح يسوي راح يضيع عندنا وقت، تمام؟ ومثل ما راح تشوفون، العمال حاليا كل ما راح يبنون مزرعة راح يكملون على وراها، كل ما راح يبنون مزرعة حيكملون على وراها. شنو الشي الصح؟ هسه راح تعرفون. الصح اللي راح نسوي، راح نجي نختار ال mill مالتنا هنا، وراح نجي ندوس shift ونحددها بالنص ونخليها هيجي. بعد ما يخلصون ال mill مباشرة، شنو راح اسوي؟ اللي راح اسوي انه راح احدد هاي اول وحدة وراح اعوفها. اللي راح يصير عندنا انه كل عامل راح يخلص مزرعة مباشرة راح يكمل بيها، يعني حش او ما اعرف شنو تريدون تسموه سموه، المهم راح يسوي بيها gathering، ولهنا خلص.